السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأعزاء ومتتبعين قناة كل يوم طبخة، مرحبا بكم من جديد. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وطبعا الصحة والعافية إن شاء الله. اليوم أحبائي غادي نقدم لكم البسبوسة بالتفاح والحامض اللي كتجي ممتازة ولذيذة بزاف، بمقادير جد جد بسيطة، يعني متوفرة كنظن في كل البيت، وخصوصا دابا وقت ديال التفاح نتناولوه، يعني نستهلكوه في بزاف ديال الاشياء. وهذه بسيطه، يعني المقادير بسيطه، وكذلك توجد في وقت قليل، يعني دغيا دغيا كنوجدوها بنينه بزاف. صدقوني الا جربتوها اكيد غادي توليو ديروها وتعاودوا، يعني كتجي ممتازه طوب، مع الكامل الداخل ومقرمشه وهشيشه من برا، ممتازه رائعه. فقط خليكم مع الفيديو. كنبداو اول شيء. اسمحوا لي بعد على هذا التصوير هنايا، التليفون كان تزعزع شي شويه فما بينش مزيان. المهم كندهن المول اللي غادي ندير فيه البسبوسه ديالي بالزبده جيدا، وكذلك كندردر عليه السميده وكنحيد الفائض. صافي كنخليه جانبا. عندي جوج تفاحات اللي كنقطعهم شرائح وكنعصر فوق منهم الحامض باش ما يتاكسدوش، باش ما يكحالوش. صافي هنا في هذا لوبول كنجيب جوج بيضات، كاس الا ربع ديال السكر، رشه ديال الملح، حامضه معصره كنضيف عليها نصف كاس ديال الماء كتولي كاس الا ربع، نص كاس ديال الزيت. صافي كنخدموا المكونات دغيا دغيا، وكنضيف كاس الاول ديال السميده الرقيقه باش كنديروا الحرشه، والسميده ديال البسبوسه راها معروفه. وكندير واحد شاصيه ديال خميره الحلوه بيكين باودر من فئه 8 أو 7 غرام. صافي كنخدم المكونات كاملين، وكنرجع نضيف نصف كاس ديال السميده، المجموع كاس ونصف، يعني 150 غرام. صافي كنخدموا المكونات بالفوايه ديال اليد عادي. صافي وكنفرغوا في المول اللي غادي يدخل الفران. الفران طبعا كيكون مسخن من قبل، الفران ديال الضوء او ديال الغاز اللي عندكم ماشي مشكل. صافي وهنا غادي نبدا نستف التفاح اللي قطعته شرائح. صافي وهنا كندير فوق منه اللوز إفيلي او رقائق اللوز، هادو اختياريين كاينين تبارك الله، ما كاينش ماشي مشكل. كنرجع وكنرش فوق منه كذلك السكر السنيده. صافي وكنديها للفران درجه الحراره 180، او يعني متوسطه بالنسبه للفران ديال الغاز، 40 دقيقه حتى كتكون صافي وجدات. كيكون هذا هو الشكل ديالها. وهنا غادي ندهنها بواحد شويه ديال النباج باش كتعطيها واحد اللمعه، وكذلك كتزيد لها اللذه. صافي وكنكون هكا ساليت معكم الفيديو ديالي. كنقدموها بالصحه والراحه. نتمنى احبائي يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش ديرونا لايك واشتركوا في القناه. الى هنا اقول لكم دمتم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.